عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ ça va bien؟ الحمد لله. اللي ينصح ما يطلعولوش ال compte، يديروا له كسبرو، يديروا له قلوبه ويديروا له كذا. لا لا، يديروهم قال دوك يشطحوا اللي يديروا العيب في ال live. انا اليوم حاب ننصح برك، اليوم حاب ننصح، نوريكم الشعب الجزائري واش راه ياكل. هذه الطماطم، شوفوا يا خاوتي، هذا عنده شر يتلوح للسمش، هذه تروح لوزيناته. شوفوا شوفوا يا خاوتي واش راكم تاكلوا، الطمويش تاع القوطي، طمويش لاله وطمويش تركيه وطمويش خيره. شوفوا يا خاوتي، شوفوا واش راكم تاكلوا، شوفوا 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 يا خاوتي، شوفوا. اللي ينصح ديما يعوتين. شوفوا يا خاوتي واش راكم تاكلوا، شوفوا شوفوا، هذا طموش تركيه وطموش خيره وطموش ما على باليش تاع منه. شوفوا شوفوا شوفوا، طموش لاله، شوفوا.